على قرم وكريم وطويل ذراع، وعينتها أقرب واحد من بني عمي. عوايد عيال العود لا شانت الأوضاع، لما دقرت كل يقول اتجه يمي. سلامي علينا كل ابونا سلام سباع، ما هي بالضباع اللي تفرق وتلتمي. سلامي علينا عد مع الفزاع، وعدد ما نزعنا عدة تغسل الدم. سلامي علينا عد ما طول القراع، وسلامي علينا عد ما نجري الهمي. حنا اللي على كبد السماء ما حنا بفقاع، عدانا هلاك وسلمنا يم من الذمي. سلامي على سيف النقصار من القطاع، عدد ما قرا في نظرته لمي لمي. ظروف الليالي والتعاجه جويل سباع، امور الليالي والمواجيب ترتمي. عساها اليوم انا حرثنا مع الرياع، تعانق بياض وجيهنا وين ما يمي. انا شاعر الا صبوا الشعر في الاسماع، قلط في محل ما يجي حوله الذمي. فانا طالبك يلي علي مرقب ومطاع، تيسر لي امور انتهيت على التمي. تهيي لي لغرسها يسر الزراع، وتكتب لي اللي وافقها عمها عمي. غدا بي زماني في هياع ونحم هياع، وحط المراجل والمواجيب في دمي. عزيز وغني ومهتني وشاقي وملتاع، ولا شلت هم لا الغيري ولا الهمي.